بالله من الشيطان الرجيم. आवाज़ें बुलंद कर सलावत। بسم الله الرحمن الرحيم. يا رحمن يا رحيم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا عينا يشرب بها عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا. يوفون يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره
جميل سبحان الله سبحان الله. عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا يوفون يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا. يوفون ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا إنما نطعمكم لوجه الله
ما شاء الله ما شاء الله صدق. يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا ويطعمون الطعام على حبه ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا إنما نطعمكم بارك الله في عمرك. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا وجزاهم بما صبروا جنة وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى
सलामती किबला कारी साहब बुलंदर सलावत بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى والضحى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فصل لربك وانحر إن شانئك هو
بسم الله الرحمن الرحيم الله أكبر ولله الحمد ولله الحمد ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر صدق الله العلي العظيم اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله الأطهار على رسول الله وآله الأطهار اللهم نور قلوبنا بالقرآن وزين أخلاقنا بالقرآن ونجنا من النار بالقرآن وأدخلنا في الجنة بالقرآن وارحم موتانا بالقرآن واشف مرضانا بالقرآن وسلم مسافرين بالقرآن وعجل في ظهور إمامنا بالقرآن صل على محمد وآل محمد. ما شاء الله ما شاء الله.